كيبدا الفيلم بواحد ال couple باغيين يحرقوا، نيكو وميا، هربانين من بلادهم اللي النظام فيها مرون وفيها الحرب، تابعين واحد السمسار مدخلهم وسط الكونتونيرات وهربانين لا يحصلوهم. وصلهم السمسار وخدا الفلوس، ولكن قالوا لي المهربين غتزيد الفلوس حيت القضية صعيبه. غادي يعطيهم الخاتم ديال الزواج، واخا ميا ما بغاتش في الاول، ولكن ما عندهم ما يديروا، ما عندهمش الفلوس. غادي يطلعوا الكونتونيرا ومبرزطين من اللي معاهم، وواحدة حداهم مخدمه الاخبار اللي منها غادي نعرفوا ان البلاد كتعاني من نقص الموارد، والدولة كذبات عليهم باجراءات اللي كانت غير مؤقته، ولكن ما بغاتش تسالي. ودابا ولاو كيقتلوا في الناس الشارفين والصغار والعيالات والحاملات باش يحافظوا على الموارد. وغنعرفوا ان ميا حامله، داكشي علاش هربان. نيكو راجلها غادي يغطيها بال manteau ديالو، ولقات فيه واحد سنيكرز ما عرفاتش منين دبر عليه، قال لها خبيه حتى نوصلو وناكلوه نحتفلوا به. سولاتو ميا واش غادي يطبقوا هذا النظام حتى تما، نيكو قال لها لا، ايرلندا معارضة لهادشي، وميا مخلوعه عليه يوليو الدول كاملة هكا. ولكن نيكو قال لها ما يمكنش، وشوية ويقول لها انا حاجة وحده اللي متاكد منها هي انني كنبغيك. ارتاحت واحد شوية، والصباح وحده معاهم تقبات الكونتونيره بواحد ال perceuse، والكونتونيره بدات كتحرك في الطريق، وديك اللي مكلفة تما حيدت لوحده التليفون، بارك عليك من اللعب. ميا بقات فيها بزاف حيت حامله بحالها ومسافره غير بوحدها. نيكو قال لها الا كانت حامله راها ماشي بوحدها، وسولها علاش كتعاود بنتنا نوا، قالت لي سميتيها بعدا، انا ما حاملاش نولدها بنت. نيكو قال لها راه ماشي اي بنت، هادي غادا تكون محاربة بحالك، وغتقول ليه راه يومين ما تحركاتش. نيكو بدا يقلب وقال لها راه هادي هي البلاصة فين كتضرب ديما. ميا قالت ليه انت كيفاش كتصرف عادي بحال ما طرا والو، وهي تشوف واحد البنت كتلعب مع باها قدامهم وتفكرات بنتها، قالت ليه واش تقدر بنتنا تكون بقات حيه وخليناها. نيكو كيتألم وقال لها لا راه صافي مشات راه ماتت. شوية وقف بهم الرموك وكيسمعوا في الضرب، غيحلوا عليهم الباب وغادي يهجم بنادم كيدخل. نيكو حصل حدا الباب وميا طيحوها في الزحام، والمهربين غادي يحبسوهم، راه بنادم بزاف هنايا. بداو كينزلوا فيهم وغادي ينزلوا حتى نيكو اللي كان حدا الباب، بغى يشرح ليهم ضربوه وداوه. ميا غتبغي تسطى، شوية مشات لديك الثقبه، طلعت شافتهم مطلعينو في واحد الكونتونيره اخرى مكتوب عليها 107 وخضره. جبدات التليفون عيطات ليه، قال لها ما تخافيش راه غنمشيو بجوج، ما تثقي في حتى واحد وردي بالك. وقال لها صافي راه خاصنا نحافظوا على ال batterie، من نوقفوا راه غادي نجي عندك. خبات التليفون وبقات كطل من ديك الثقبه، وكيبان لها بنادم ضارب باغي الماء ما لاقيش والحالة كارثية، وملي كترشق ليهم كيبداو يتيريو في بنادم. كانت غتجي فيها واحد القرطاسه. شوية عاودات طلات شافتهم كيديو البنات الصغار لوالديهم بحال بنتها، والحاملات كيديوهم تا هما. ما صبراتش بدات كتبكي. داز الوقت وكانت ناعسه حتى هما يوقفوا في واحد ال barrage، سمعوهم كياخذوا الوراق من عند الشيفور، ولكن جايين يقلبوا، كلشي تخلع حتى الرموك اللي كان فيه نيكو وصل، وفعلا غادي يحلوا الكونتونيره، ولكن غادا تبان لينا خاوية. طلع لهداك المفتش كيقلب وشاك، وغيبانوا لينا الحراقه مجموعين ومدرقين في واحد البلاصة ناقصينها من الكونتونيره وكتبان بحال خاوية. داك خونا هو عيط لواحد يطلع، وهو نزل كيعبر في الطول ديال الكونتونيره، وقف في الراس ديالها وقال لي تيري دابا. مع تيرا الاخر عاق راهم ناقصين منها ودايرين واحد ال faux mur. طلع تاني مزيان مزيان، خرجوا ما غادي ناديكم ما والو، غير خرجوا. بدا يقول لهم غتيقوا فيا، عارف صعيب تيقوا فيا، ولكن حسن ما تيقوا في اللي خشاوكم هنايا وداو لكم فلوسكم. مية بدات كتهندس في ديك البلاصة وغادا تطلع فوق دوك الصنادق. يلا كان غادي يعطي الامر يتيريو، ولكن وحده حلات ولد الحرام قال لهم تيريو فيها وتيريو في كلشي. مية الفوق شدات فمها بالخلعه تغوت، هو يحل عليهم وبانت ليه واحد البنت صغيرة ما جاش فيها القرطاس حيت كانوا كيتيريو غير الفوق، حتى هي قتلها ولد الحرام. المهم غادي يبداو يجمعوا في بنادم وغادي يسيقوا داك الدم. مية حابسه النفس والحس، مع سالا وسدوا عليهم. مية تفرقعات بالبكا مسكين، وهي تجبد التليفون صيفطات واحد ال audio نيكو تخبر غادي يقتلوكم. داز الوقت وهي كتبكي، شوية حسات براسها كتهز. وصلوا للميناء وهزوها حطوها في ال bateau، كتعيط لنيكو والو ما كيشدش وكتخلي ليه في الاوديوات. شوية طلات كيبانوا ليها قادوهم في ال bateau، وبدات كتشوف داكشي اللي بقى ديال الحراقه اللي كانوا معاها. شدات ال manteau ديال نيكو شمات فيه ريحته وتكات نعسات. شوية وسط الليل بدات كتخبط، طلات بان ليها البحر هايج وعاصفه كتضرب فيهم، بدات كتغوت يعتقوها. سمعات بنادم برا كيعاودوا يربطوا في الكونتونيرات مزيان وهي كتغوت، ولكن حتى واحد ما دافع. شدات واحد الصمته بزز، ولكن كونتونيرات بداو كيطيحوا وهي ترضخات على راسها غيبات. ومع غتفيق غتلقى الماء تحت منها بزز باش استوعبات راسها فين كاينه. بانت لها الكونتونيره كتلعب وداخل لها الماء، وصندوق بان لها في السقف، يعني الكونتونيره مقلوبة. مشات طلات من دوك التقابي اللي كان دار القرطاس، لقات راسها وسط البحر، غتبغي تسطى، ما تيقاتش راسها وسط البحر. غتقلب على التليفون لقاتو طايح ومهرس، ما بغاش يدخل ليه الشامه باش يتحل. مشات قلبات في داكشي اللي كانت لقات، وهي تلقى التليفون ديال داك السيدة قديم ولكن خاصها ال code PIN، والو ما بغاش يخدم. قلبات كرشها بعدا ياك ما البنت ماتت ما تحركاتش. شوية بان ليها الماء كيدخل ليها من التقاب، غتحل الصنادق تشوف واش كاين شي حاجة تعتق بها. واحد فيه التلافز، واحد فيه قبيات مزيان لبسات وحده تسخن بها، ولقات واحد فيه السوبيرات، والاخر لقات فيه ليزيات كتار. شوية لقات واحد الموس suisse، وهي تحل واحد الصندوق كان باقي، لقات فيه القراعي ديال الشراب، وداك الصندوق اللي معلق ما بغاش يتحل ليها وهي تخليه. لقات واحد السكوتش دارتها لدوك التقابي زعما تحبس الماء، وهي تبان لها l'agenda ديالها طايحة فيها التصاور ديالها والعائلة، بقات كتامل فيها. شوية بدات كتسمع في الغوات، مشات طلات وهي تبان لها الكونطونيره خضراء وفيها 107 وكتغرق. بدات كتغوت نيكو وكتضرب. جاتها فكرة بدلات الكارطه ديال التليفون ديالها ودارتها في التليفون الاخر، بدات كتعيط والكونطونيره كتغرق، وهي تبدا كتغوت وكتسمع غير الصوت ديال العلبة الصوتية ديال راجلها. غادا تسطى بالبكا، طاح الظلام وبقات كتعاود تسمع ديك العلبة الصوتية فيها صوت نيكو، كتوانس بيه وكتبكي. شوية بان لها ال plan في داك الموس، ضرب بيه العرق وتهنى. مع بغات ديرها وهي تحس بالضرب في كرشها، بنتها كتضرب باقا حيه، حسات بها راه معاها مول نساها. غتحاول تنعس، شوية غادا تسمع صوت ديال الحوت الكبير، بقات مخلوعه وكتحاول تنعس. شوية لقات راسها تحت الصندوق المعلق وغادي يطيح عليها، هربات من تحته وطاح في دوك البطاط الصغار اللي كانت كتلعب بهم ديك البنت اللي قتلوها. بدا يدخل عليها الماء، تعلقات في الصمتة والو غادي يغرقها الماء. مع كتغوت حلات عينيها ولقات راسها غير كانت كتحلم، والمانيت وصل ليها حدا وجهها. ناضت كتشوف المدخل بزاف، ديك السكوتش ما حبسات والو. غتمشي نيت تحل داك الصندوق اللي معلق اللي مرضها في الحلم، ضاربات معاه تحلو، وتا هو فيه غير السوبيرات ديال البلاستيك، مرضوها دوك السوبيرات داروا ليها بوغطاط. ولكن غتشوف داك الكواتو اللي عندهم في الغطا، قطعاتو وسدات بيه دوك التقاب، وهي تبدا كتشجع. جبدات داك الفرش اللي كاين في التلافز، لقات فيه بحال التيوات، غدا تخوي بهم الماء ودفعات الصنادق، دارت بهم التوازن في الكونطونير وعلمات فين كيوصل الماء، ونسات راسها بالتصاور ديال الذكريات، وحاولات تعيط عاوتاني ولكن والو ال réseau ما كاينش. قلبات داكشي اللي كانت لقات تاني، كاين الماء بعدا واحد الطريف ديال الخبز. مع غادي يصوني ليها التليفون، سمعت صوت نيكو وهي تبدا تبكي بالفرحه، قال لها راني حي وراه الشيفور اللي كنا معاه قولبنا وخلانا ما وصلناش. مع بغى يشرح ليها راه غادي يجي عندها غير تسناه، وهي تقول ليه راه ما عرفتش كيفاش نشرح ليك، راه انا وسط البحر، طاحت الكونطونيره وانا وسط البحر. بدا يبكي ولكن قال لها غصبري غصبري غادي نجي نعتقك. قالت لي راه ما نقدرش نصبر. نيكو قال لها انت اقوى مرة شفتها في حياتي، غصبري وغادي نشوف شي طريقه باش نعتقك، ما تيأسيش. ومع قطع هو يشد واحد الوجع خايب، ولكن صبرات راسها. شوية غادا تفزق واحد الطريف من داك الساندويتش اللي كانت لقاتو وغتاكل منه شوية، وغتبدا مسكينه تقضي حاجتها في دوك السوبيرات وتلوحهم. لا قول شي حاجة بعد. واحد الوقت غتبان لها واحد العاصفة جاية، ومع وصلات السيدة نزل لها الماء غادا تولد، كتوجه مع العاصفة. ومع عيط لها نيكو وهي طيح التليفون، حاله ديال المرض. مشات شدات في دوك السماطي بزز باش تعاود تسد التقابل اللي كيدخلوا الماء، تزاد عليها الوجع بزاف وتصهدات، بدات كتغوت بالوجع وغادا تخرج لها الدريه وسط الماء، داير عليها الحبل السري مخنوقه، غتبقى مضاربة معاها باش تنفس. واخيرا بكات البنت حيه، بقات مية مع بنتها وسط داك الصندوق اللي فيه الحوايج. شوية حسات بالمشيمه خرجت لها، دارتها وسط واحد السوبيره وسدات عليها. سالات العاصفة والبنت كتبكي ما سكتاتش مسكينه، قطعات دوك التريكوات وخرقاتها بهم، وما بغات ترد البنت والو ما بغاتش. مية ما فهمات والو، مشات كتاكل شوية من داكشي اللي كاين، ولكن والو البنت ما بغاتش تسكت ومرضات ملي شافت التليفون باقي فازق. شوية غادا تبان لها ديك ال perceuse وتهزها وتبدا تقل في السقف ديال الكونطونير، ولكن مرضاتها بنتها ما سكتاتش مسكينه من البكا. غادا تنزل تهزها، غنات ليها دارت بها والو. شوية بدات كتغوت عليها كعات، ولكن تنادم مع الحال ملي فقدت السيطرة على راسها. المهم حاولت تكالما وسدات ودنيها بليزيات حيت الصداع كتير. شوية حسات بالحليب كيخرج لها وغادا تهز البنت تعطيها ترضع، حسات بواحد الفرحة خيالية. الليل البنت نسات مسكينه، ومية حاسه بواحد الجوع ديال الهيمري، ناضت ما عقلاتش، كلات كاع داكشي اللي مخبياه وشربات حتى الماء اللي كانت غتقاديه. جاب الله البنت غوتات ومية وعات شنو كانت كدير، عرفات راسها خربقاتها مزيان وغادا ترجع تنعس. والصباح غادا تكمل التقيل ديال داك السقف، ولكن سكتات ليها ال perceuse تقادات ليها الحجرة. غتحس بواحد اليأس ومع الارهاق وقادات الماكلة والماء غتجبد التليفون وترجع الكارطه ديالها لداك ال smartphone. فعلا خدم هاد المرة، ولكن باقا l'écran ما خداماش. جعرات غادا تهز وتلوح. شوية طاح الموس السويس، وغتفكر راه فيه واحد الموس بحال المنشار غدا تقطع بيه في ديك الفتحة اللي كانت كتصاوب وفيها الموت والسخفه وايديها طابو عليها. والبنت هي بدات كتغوت، غدا تمسح ليها باش تبرد، ولكن سخفات حداها وغادي يهلكها الجوع في الليل. غادا تنوض تقلب على اي حاجة تاكلها، غادا تلقى ديك السوبيره اللي كانت دارت فيها المشيمه منين ولدات، ما صبراتش جبداتها وبدات تاكل فيها. وغتسمع صوت الحوت قريب ليها، غتمشي تطل تشوف وغادي يخرج فيها الحوت. طاحت وبدات البنت كتغوت، تهز واحد العود وغدا تضرب وتغوت وبعد مني. المهم الصباح تاني غدا تقطع بداك الموس وصافي واقفة غا بزز، تهرس ليها الموس، حسات بواحد اليأس قاتل وغتبدا تهلوس. غدا تعمر الماء في القرعة وغتحبس راسها تشربو بزز. شوية بان لها القطرة ديال العرق في السقف، غطلع تبدا تلحس فيها ولكن وراها بدات كتقيا. المهم وصل الليل ومية صافي كتهدرز، بان لها واحد الصاروخ ديال الوراق اللي كانت كتلعب بيه بنتها، وبانت لها بنتها اوما كتقول لها توحشتك بنتي بزاف. بدات كتلومها علاش خليتوني، علاش خليتهم داوني، بدات كتطلب منها السماحة وكتبكي. شوية حسات بنيكو كيقول لها ماشي الغلطة ديالك وكيغطي فيها. مع فاقت على القطرة ديال الشتا، غتنوض فرحانة تلقي فمها للشتا وغادا تجمع الماء في السوبيرات، وغتهز ديك البواطه ديال ال tente بغيت تعمرها. ما بغات تحلها مزيان، ما جاتها الفكرة ديال داك السقف. منين سحات الشتا غتهز واحد الصمطه ودخلاتها في ديك الفتحة وغتبدا تجر. فعلا بدات كتحل شوية ولكن الجهد خاصو يكون كبير، غتموت معاها وكتجر حتى نزلات. غتبدا تبكي بالفرحه منين تحلات، غتطلع تشوف وطلعات بنتها تشوف الشمس. من نهار تزادت ما شافتها، والغد ليه غادا تكون مطلعه بنتها تشمشها وغادا تبدل ليها الخروق. مع لاحتهم في البحر ويجي ليهم الحوت، مشات جابت حديده محزومه بدوك السلوكه وكتحاول تصيد، والو ما صدقاتش لها. غادا تقهر بالجوع، ما غتبان لها واحد الطيارة دايزه، غتنزل بالزربه تهرس ديك التلفازه وتهز منها واحد الدجاجة، ولكن ما غتطلع ما غتجر فخدها مع داك الحديد، جرحها خايبة. صبرات واخا هكاك وغدا تفلاشي في ديك المراية مع الشمس ولكن والو. نزلات جبدات الطابلو ديال التلفازه، خدات منها واحد العيبه وواحد الخيط ديال النحاس وغدا تخيط في فخدها، والالام غادي يسطيها. تفكرات هذاك الشراب، غادا تشرب وتخوي على الجرح. مع كتخيط والضو كيضرب ليها في راسها حتى كتبدا تغيب، كيفيقها غا الصوت ديال بنتها. ما سالات غا بزز. شوية بان لها واحد ال plan من دوك ليزيات، غادي يوصل الليل وهي كتصوب في دوك الليزيات على شكل شبكة، والصباح غادا تطلع كتعافر بزز لاحت ديك الشبكة مع الخروق وبقات كتسان. شوية غادا تهز واحد الحوته واخيرا شي حاجة كتكال، غادا تقصيها هكاك خضرة. وصل النهار التاسع وهي تما كتخوي في الماء اللي داخل عليها وكتطلع تصيد، ولات مربيه الحوت في السوبيرات هي كاع. وغتجيها واحد الفكرة تبدا تكتب ديك SOS في الوراق ديال داك الدفتر ديالها وغديرهم في السوبيرات باش تلوحهم في البحر. وصل نهار 12 والجرحه بدات كتجمع شوية وكدوز الوقت مع بنتها، كتوانس معاها بالتصاور، كتعاود ليها على باباها نيكو. غتقول لها راه غادي يعتقنا حيت ديما كيلقى الحلول وعزيز على كلشي، وقالت لها راه غادي نسميك على جداك نوا، وهي التأنيث ديال نوح. كيف ما نوح وصل بالسفينة ديالو تانتي غادا توصلي. ومع وصلات للتصويره ديال بنتها الكبيرة اوما تاثرات بزاف، قالت لها راه ملي تحول النظام بقينا حابسين راسنا في الدار، وباباك اللي كان كيجيب لينا الماكلة، ولكن واحد النهار بغات تخرج عيات تبقى محبوسة في الدار، وبدينا نخرجوا مرة مرة حتى واحد النهار حصلوها وداوها. والمهم البنت وسط الليل غادي يضربها البرد، بدات مية كتفكر وهي دير واحد الطرف ديال الثوب مع الشراب وسط واحد الترموسه وشعلات فيها العافية. سخنوا واحد شوية، ما كانش طايحة على هاد الفكرة من قبل، ونعسوا وما عارفينش المصير اللي كيتسناو. شوية مية كتسمع شي حاجة كتضرب مع ال conteneur، ناضت تشوف، طلعت الفوق لقاتها غا واحد السوبيره من دوك اللي لاحتهم. شوية صون عليها التليفون، ضربات يخدم، وفعلا صوت نيكو. فرحات وبقات كتشكى عليه، قال لها سمعي عافاك ما غنقدرش نجي نعتقك، وعديني انك غتعتقي راسك. سولاتو شنو طرا، قال لها راه ركبت في واحد الكونطونيره وهربت، ولكن حصلوني وتيراو فيا، انا دابا راه كنزف وغير بغيت نسمع صوتك ونودك، راه حاولت اللي في جهدي. وبدا كيبكي وكيطلب منها السماح، كان عندك الحق، انا متفائل بزاف، ما كانش خاصنا نحرقو كاع. غتسكتو مية وتقول ليه انت عتقتينا ما تقولش هكاك. قالت ليه راه بنتي معايا دابا، راه ولدت بنت زوينة. كان غادي يتسطى بالفرحه ما تيقش. قال لها قلت ليك غادي تكون بنت، عقلتي كون غا كنت معاكم. قالت ليه مية راك معانا، راك ديما حاضر قدامي وكتدعمني وكتشجعني. غادي يسولها كي دايرة بعدا، غتقول ليه راه زوينة كتشبه ليك بزاف. وغدير تليفون حدا بنتها باش يسمعها ويدوي معاها. نيكو بدا يهضر معاها، راه انا اللي كنت كنضرب ليك رجليك في كرش ماماك، وغنقول لك سر، الا تعقدات الامور غمضي عينيك. وعنقي ماماك، راه حضن ماماك هو افضل بلاصة في الدنيا. ميا كتسمع وكتبكي وهي تقول لي راه سميتها نوا كيف ما كنتي باغي، وغيقطع الخط. ميا غتبقى تبكي الليل كامل، وجبدات داك سنيكرز اللي كانوا مخلينه باش يحتفلوا به منين يوصلوا. المهم وصل نهار 26، ميا تقهرات بتخوي الماء كل نهار واضطرات تعيش فوق الكونطونيره. بدات كتجرب تصاوب شي حاجة تمشي عليها فوق الماء. شوية بان لها واحد النورس حط على الكونطونيره، فرحات، علامة ديال اليابسة قريبه. ولكن ملي وصل الليل طلع الماء بزاف في الكونطونيره، وغادي يتحلوا دوك السدادات اللي كانت دايرة، وغتنزل مية تعتق دوك التصاور وديك سنيكرز اللي مخبياها، وزعمات ودخلات تجبدها. ولكن الماء عمر ورجليها تشدات في واحد الصمته، بغات تقطع ديك الصمته ولكن والو، الماء بدا يعمر والكونطونيره غرقات. في اخر لحظة حتى نزلات الكونطونيره وسط الماء عاد وهي تعتق. مية طلعات ولكن توضرات عليها بنتها، غدا تغوت وتخلعات، وصوت الحوت حداها. الحوت مشى حدا البنت وبدا يرش الماء عليها. البنت بدات كتبكي، امها وهي تسمعها مشات لها فين كاين وسرحات معاها. راه الحوت كان كيعاونها داك الوقت كامل. ميا غادا تبقى معلقه في ديك العيبه اللي صوباتها لبنتها، وقهرها البرد، غادا تقفقف، غتبقى دوي مع بنتها باش تونسها، وكتقول لها انت اللي عتقتيني، عتقتي لي حياتي، سمحي لي تخلعت بزاف، راه درت جهدي باش نعتقو. وبدات كتبكي وترخات. شوية بدات كتسمع في الصوت ديال الطيور، وبدات كتلوح في الديشي ديال الحوت باش يتجمعوا عليها. ويتبان لينا واحد ختنا في واحد ال bateau ديال الصيد كدوي مع راجلها نيت بالايرلانديه. غتشوف الطيور مجموعين، غتقول ليه تحرك تحرك حداهم. وصلوا لقاو داك الصندوق مع السوبيرات، هزوه فيه طفل صغير حي، ومع كتقلب فينا هما عائلته بان لها واحد السلوكه محزومين معاها. بدات كتجر وغتبان لها مية كانت غارقة. هزوها غيبداو يشوفوا واش كاين ما يتعتق، حيت بانت لهم ما غارقاش وقت طويل والو. ولكن ديك السيدة ما بغاتش تستسلم، بقات كدير ليها التنفس الصناعي، وفعلا فاقت. غيهزوها يجلسوها، بدات كتقلب على بنتها، جابتها ليها، ومشى داك السيد عيط للانقاذ وغادي يديوها. ميا بزز باش استوعبات شنو طاري، ما تاقتش فيهم حتى شافت الدري الصغير معاهم. عاد وهي تفرح بواحد الهستيريا وغدا تبكي، ما تيقاتش راه تعتقات. وكسل الملخص ديالنا، كنتمنى يكون عجبكم التلخيص والفيلم، وتحية لكاع اللي حرقوا على قبل الحرية والحياة الكريمة. تهلاو.